اكثر شيء بضحك بيقولوا لي نزار ليش بتحكي بالقاف على السوشيال ميديا؟ طب ما هيك بيعرفوك انك من دين ومن طائفة معينة، انك درزي. خيي خليني اخبركم شغلة. انا الي 23 سنة بحكي بهالطريقة. ليش بدي اطلع على السوشيال ميديا واتصنع؟ ليش بدي غير حالي كرمال ارضي العالم؟ ليش بدي غير حالي كرمال ما اعرف العالم شو ديني؟ عادي، الله خلقني بهالدين. كلنا اصلا الاهبل اللي بيسألني هيك سؤال، كلنا خلقنا من دين واحد، كلنا خلقنا من الله واحد، كلنا من رب واحد. فبالنهاية كل الأديان بيوصلوك على نفس المصدر اللي هو الله. ليش لا يخلونا نحط معتقدات براسنا انه انت شيء وانا شيء؟ لا، نحن كلنا بني ادمين، كلنا عندنا جسم، كلنا بنتنفس، كلنا عندنا مشاعر. ليش لا يخلونا نختلف؟ ليش خلونا يفرقونا؟ ما هن وقت فرقونا قدروا يسيطروا علينا. فهي اكبر، يعني بحس بالاسف وقت حدا يجي يقول لي ليش بتحكي بالقاف. اصلا العالم بتحبك مثل ما انت، بتحبك تكون حقيقي، بتحبك تكون واقعي. مش رح غير بحالي كرمال حدا. نزار طب ما عادش بيشتروا من خدماتك، ما انت من غير طائفة بتحكي بالقاف، ما مش حلوة لهجتك على الكاميرا. بدينش يشتروش. انا نية فيد العالم، مش نية كيف بأي طريقة أو غير من حالي لفيد العالم. لا، أنا عندي معلومات بقدر طور الشخص، بقدر ساعد له غير له جسمه، بقدر خليه يساعده روحانيا ونفسيا وطاقيا، وتخليه يطور الذات تبعه ويصير نسخة أفضل من حاله. مش مهم كيف توصل، مش مهم اللهجة، مهم كون أنا الحقيقي، مهم كون أنا الواقعي، مهم كون ما عم كذب على العالم، مهم تكون نيتي فيد هالعالم وساعد هالعالم لتبني نسخة أفضل من حالها. فبحياتك ما تغير شي بحالك كرمال حدا. أول شي مش لأن تصير تبيع أكثر أو ترضي العالم، أول شي بتخسر ثقتك بحالك. هاي أخطر شي، إنك بتبطل تحترم حالك وبتخسر ثقتك بحالك، لأن أنت مش أنت. وقد ما تعمل وقد ما تحاول راح تضلك مبين على الكاميرا إنك مش أنت، وحتبين انك كذاب، وحتبين انك عم تضحك على العالم. قل لي لا، الاشخاص بتحس، في شيء احساس. العالم بتحس وبتعرفك على حقيقتك. اذا انت عم تبيع شيء كذب راح تعرفك، واذا انت عم تتصنع راح تعرفك، واذا كنت انت نيتك مش منيحة راح تعرفك. فشو ما عملت العالم بتحس، والعالم راح تعرفك. كون على حقيقتك، كون على طبيعتك، وما تخلي شي يفرقك، وما تخلي شي يغير منك. تغير انت بحالك للافضل، غير. بس هيدا انا الي 25 سنه بحكي بالقاف. ليش انا وقت بدي اطلع على السوشيال ميديا يصير احكي بالقاف؟ اصلا ما بكون مرتاح مع نفسي. يعني جربت، ما جربتش مبالغ، جربت احكي بالقاف بس ما تصالحت مع نفسي. صدقوني حس حالي مش انا. يعني الفيديو اللي صوره عم بحكي بالقاف ما اقدر ارجع احضره، ما فيني اتحمل حالي هيك. انا ما كنتش عيب حالي، كيف العالم بدك تحبني؟ انت على فكرة هاي شغلة كثير مهمة، انه انت كيف بتشوف حالك العالم بتشوفك. بتشوف حالك قوي العالم بتشوفك قوي، بتشوف حالك امين العالم بتشوفك امين، بتشوف حالك محبوب كل العالم بتحبك، كل العالم بتحبك. بتشوف في حالك عندك ثقة بحالك، كل العالم بتشوف انه عندك ثقة بحالك. كيف بتشوف حالك العالم بشوفك. فضلك حقيقي وظلك واقعي، لان هذا الشيء اللي راح يبقى، هذا الشيء اللي راح يستمر معك. ما تكون مزيف، ما تكون عم تضحك على حالك، لان بالنهايه خلاص بتكفي، مش راح تستمر. انا عم بطلع على السوشيال ميديا لاقدر اخدم. عندي خبره، عندي معلومات، عندي كثير طاقه وكثير معلومات لازم شاركها معكم، لان عن جد مش حابب خليها بقلبي. انا كان مجالي بس بالرياضه، بس ربنا عم يلهمني وعم بخبط لي في صوت من جواتي عم يحكي لي نزار عندك معلومات بحر عن الروحانيات وعن البزنس وعن الوعي وعن تطوير الذات. ليش تظلك مخبيها وتحط حالك بس بالرياضه؟ ما هو ثلاثتهم بيجمعوا نفس الشيء. يعني اذا قدرت تغير حالك بشيء بتتغير بالكل، وثلاثتهم واربعتهم هالشغلات بخلوك تصير انسان افضل.
ليش انا ما اكتملش من كل النواحي؟ ليش اضل ناقص؟ فانا كمان هيك كل محتواي حيكون عن تطوير الذات، عن الوعي، عن الروحانيات، عن الرياضه. بدي اكسر كل المعتقدات، كل البزنس مانيه اللي بيقولوها، وكل السوشيال ميديا اللي بيحكوا عنها انه لازم يكون عندك نيتشه معين، لازم تفوكس على شغله وحده، ولازم بس تركز بالرياضه، تركز بالرياضه وما تحكي بشيء تاني. لا خيي، انا الله حط هالخبره فيي وحط هالمعلومات فيي، مش عبث. انت بالنهايه بني ادم مثلي مثلك، انت هذا معتقد عندك اياه، انا بدي غير هالمعتقد وهابني معتقد من راسي، ومعتقد الله حطه فيني انه نزار انت لازم تجمع بين كل هاو. لان انت مرقت بمرحله تعلمت كل هاو، الي شي 5 سنين عم بشتغل على كل هاو دي، اكثر الي شي 8 سنين. بلشت بجسمي وبعدني مكفي بجسمي، رجعت بلشت بالطاقة، رجعت بلشت بتطوير الذات، رجعت بلشت بالروحانيات، وكلهم هاو بيجمعوا لتصير إنسان أفضل، إنسان تقدر تعيش مرتاح بحياتك، إنسان تقدر تعيش مبسوط بحياتك، إنسان تكون مستمتع بالحياة، مستمتع بالرحلة، وكل يوم عم تتطور من حالك، وكل يوم عم تتعلم شيء جديد. هل أنا ختمت الوعي والطاقة والروحانيات والجسم وكل شيء؟ لا، مش خاتم شيء، بس كل يوم عم بحسن من حالي، وكل يوم عم طور حالي. وهول المعلومات اللي صاروا عندي مش لازم يضلوا جواتي، لازم طلعهم، لازم خبرهم للعالم لأقدر فيد، لأقدر أعمل نفع. عم بتعلم وبعلم، ممنوع خلي شيء جواتي. و... وبتشكركم من قلبي على كل حدا كمل هالفيديو للآخر. وبوعد مني حينزل محتوى، حينزل معلومات بحياتكم مش سامعينها، من خبرتي، من كيف طورت حالي، من قصتي، من قديش تعرضت لشغلات مش منيحة، وقديش الحياة بسيطة ونحن بنكون شايفين أوهام صعبة، وبنشوف حياة صعبة ومخوفيننا من الحياة، وكيف ما نعيش، وبنروح بنتوظف وبنشتغل شغل منحبوش وما بنكتشف حالنا، وآخر شي بتعيش وبتموت ف... وما بتكون مرتاح. فكرمال هيك ما تنسى تعمل سبسكرايب للقناة وتحط لايك، وبدي دعمكن لكلنا نشتغل مع بعض ايد وحدة، ونقدر نبني مجتمع اوعى، عنده صحة افضل، مجتمع بحب الشخص وما بفرق بين طائفة، وما بفرق بين دين، وما بفرق بين بشرة، وما بفرق بين شكل. هيدي العالم بدي اياها تكون معي، هيدي العالم اللي بدي اياها تدعمني، هيدي العالم اللي نحط ايدنا بايد بعض لنبني مجتمع قوي، ونقدر نوصل ونطور من حالنا ونعيش اجمل حياة تجينا نستمتع. فما تنسوا السبسكرايب وتبعتوا هالفيديو لحدا عن جد بحب يكون من هالمجتمع اللي عم يقدر يغير بالعالم. وشكرا كثير إلكم، ومن قلبي بحبكم.